اهلا وسهلا بكم، نتمنى ان شاء الله ربي يوفقكم على احسن الاحوال. اليوم غادي نهضروا في واحد الموضوع اللي كيخصكم، يعني صعاب الناس اللي كتفرج، كيوقع على واحد الهوس، كيوقع على واحد الخلط، كيوقع على واحد الاهتمام الزائد. لا لا انا سيدي كاع هاد الفيزا كاع ما عطاوها لكش، دائما كنعاودو نكرر. فين المشكل؟ عايش في بلادك، الامور على نظام، عندك salaire، عندك خدمه، عندك استقرار مادي معنوي اسري، et ainsi de suite. الفيزا عطاوها لك، ما عطاوهالكش laisse tomber. كاينين دول بلا فيزات. اقل شيء هو انك تسرح في بلادك. تبارك الله، عرفتي المناظر وعرفتي المدن وعرفتي السياحه، من اجمل المدن اللي عندنا الحمد لله في بلادنا. يعني لا داعي لديك الافكار السلبيه، خصني نمشي ضروري ندير السياحة هنا، خصني ندير السياحة هنا. ما عطاوكش الفيزا، بدل ال planning، بدل ال plan، سير. كاين دول بغض النظر، ما بغيتي مثلا كاع تساريتي بلادك كامل وما بقاش عندك، مثلا بغيتي تكتشف، كاينين دول بلا فيزا. كاين تركيا، كاين البانيا فيزا الكترونية، كاين تونس، شنو كاين بزاف ديال الدول صراحة. كاين احسن الدول والمناظر والمدن والسياحة والرخاء بدون فيزا. المغاربة يعني يقلبوا وشوفوا الوجه ديالكم اللي غادي يعني اللي غادي تمشيو ليها والامور تكون على نظام. شحال من واحد كيدخل عنده خاص عندي programme، خصني ندوز ال bonne année، خصني هادي خصني هادي خصني هادي. فرضا كاع ما عطاكوش هاد الفيزا، شنو نهاية العالم؟ هنا كتبينو ديك اللهفة ديالكم، كتبينو داك الاشتياق. شنو زعما شنو كاع حنا عايشين في كون واحد، عايشين في عالم واحد، عايشين في نفس يعني ما كاينش شي حاجة اللي extra انكم تبقاو تمرضوا راسكم بالاعصاب وتمرضوا راسكم بالهوس. ما عطاونيش، عطاوني، عطاوني، ما عطاونيش. ردوا البال هاد النقطة، الله يجازيكم بخير. OK، كنتمنى لكم ان شاء الله انكم تثبتوا في هاد الامور. عايش بلادك بصحتك بعائلتك برزقك، واكل شارب، احمد الله وشكره. عطاوكم الفيزا تبارك الله، سيروا ديروا السياحة. ما عطاكم شي، تكمشوا وشوفوا مستقبلكم، وشوفوا انكم تقدروا كما قلت في الاول الفيديو تسافروا، سيروا غير للشاون، غير للشاون تبارك الله. راه تنساو ال stress وتنساو التعب وتنساو كاع اي حاجة مدرونجيكم، دوزو غير وين تما. سيروا الاصيلة، سيروا الاكادير، سيروا لمراكش، سيروا لطنجه، سيروا لتطوان. تبارك الله شحال المدن غزلان، هما اصلا المدن كيريحوا النفسية. بس واش اشنا في القناة.